مالك يا فارس؟ صحابي بيقولوا لي ان انا مش قوي علشان اتغلبت في الريست. محدش يقدر يقول عليك كده ابدا. قدروا يا ماما قدروا. ولا يهمك يا فارس، روح نادلهم كلهم وقول لهم انت اللي هتغلبهم. يا ماما انت بتقولي ايه ده؟ انت عارفه انت بتقولي ايه؟ ثق فيا يا فارس. بينها علامات يوم القيامه ولا ايه يا جدعان؟ لكن نفسك بقى هتغلبنا؟ اللي بعده. بقى انت بقى غلبتهم كلهم؟ طب تعالالي. انا مش عارف فارس جاب الجوه دي منين.